شنو استاذ قلت لي موضوع النقل؟ بس النقل الكوسترات طبعا يجيبوها من البوابة لهنا بفلوس، هي حكومية. سيارة تحمل يعني لوحة حكومية؟ حكومية نعم، كوسترات حكومية. عندك المصلحة نفس الحالة، تنقل الزوار بفلوس. ليش؟ يعني هي حكومية؟ يعني مجانية. المفروض هي مجانية صح يا لا؟ يجوز عالم ما عندها. طبعا. مو؟ هواي عالم ما عندها، مو قليله. هسه جاي من التاجر بعضهم اللي جاي وراجع مشي. لك هالسياره توصل الاوادم ببلاش. اي يعني وسائل نقل ماكو؟ ماكو فلوس. ايوه الله ياخذ حياتهم. يعني مشي من هناك.